وصفتنا اليوم بسبوسة. شوفوا شكلها يا سلام. شوف الطريقة. أول شي بسلق اللوز أقل من دقيقة وأصفيه، بعدها أشيل منها القشر بهذه الطريقة. وللبسبوسة أحتاج كوبين سميد يكون متوسط، لا هو خشن ولا هو ناعم. أنا عندي ربع كوب جوز الهند، ملعقتين كبيرة سمن، ربع سكر، ربع حليب، نص ملعقة قرفة بتكون اختيارية، واللوز للتزيين، كوب زبادي، ملعقة صغيرة باكنج باودر، قشطة، وكوب موية. هذا الكوب اللي صبيت فيه الموية واللي نزلت فيه المقادير. أنزل السميد أخليه متجانس كويس مع السمن بهذه الطريقة. بعدها نزلت القشطة والزبادي وكوب موية، أحركهم كويس مع بعض لين يتجانسوا. آخر شي أنزل الباكنج باودر واخلطهم كويس مع بعض. شوفوا هذا القوام المطلوب. صينية دهنتها سمن، أنزل عليها الخليط وأساوي الخليط بهذه الطريقة. بعدها أغطي الصينية 5 دقايق قبل ما أقطعها. بعدها أقطعها لمربعات وأنزل عليها اللوز، وهذا شكل البسبوسة. بعدها باخذها على الفرن على الحرارة 180 25 دقيقة من تحت، آخر شي أحمرها من فوق. وللشيرة أحتاج كوبين سكر، كوبين ونص موية، وخلي الشيرة تطبخ. من تطلع البسبوسة أسقيها بالشيرة، بسقيها بنص كمية الشيرة، وأغطيها 10 دقايق. بعد 10 دقايق هذا شكلها يا سلام. باخذ قطعة، شوفوا شكلها، وبالعافية.